هاي تشوف. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. الشجرة 2205. الله يبارك. هنا كماش السومة هنا تاع الشومة؟ هذه chambre single، هذه دير 5000 دينار. 5000 دينار. 5000 دينار. راك تشوف فيها كلشي الله يبارك. هذه chambre triple، شوفوا عندها سير كاين اللي هنا، اللي الاخرى، اللي الاخرى هنا. هذه les sanitaires douche toilette. هذه هنا. وهذه شحال السومه تاعها؟ هذه 5000 دينار toujours. Voilà chambre triple 5000 دينار. Chambre single toujours. هاك تشوف فيهم كلشي الله يبارك. كيف كيف هذه chambre. وهذا couloir وين يدي؟ هذا يدي لي 300، مازال لي chambre فوق. Voilà. هنا عزوز. اسمع، اهبطوا.